هاي عشوش هنا ابو عمر. والله هسه راح يقوم يطير ابراهيم. اي هنا هاي عشوش. هسه تلقاني يركضون قدامنا. شحال تطير عاد؟ خرب ديني كذا صدق. القصب هاي ليش ما دقيقة يا الله؟ وك اكرم ايش قد عيب؟ والله فلا بعيدة يا اخي. ريشه شنو اريد قاعد يا ريشه؟ قاعد اوريش اني. ولك عزه قنبلة مال. ايه ايه لا يمها شيء. ما ضاع ما ضاع. صعد الكتف صعد الكتف صعد الكتف البدل ريحة جديدة وياك. هو نفسه؟ اي خوات تركض وراه. لا ما يضيع. لا انتظر وياه خليه يجي ويانا قصد. يجي نروح له؟ ترى ما يلاقي ونرجع من نفس المكان. جابت؟ لا لا والله جابت. مستحيل والله تجيبه. عافية والله. يلا اكرم اذبح اذبح. لا هناك الدراجات والقرآن. شوف اوكي يمكن نقدر نعبر من هنا ابو عمر. من وصلنا الاخير نجي بالعكس. اقول لك اكو عبر نعبر هالنهر؟ لا هم من الاخير ونجي بالعكس. ابو حسن يعني شو تريد نقول لك مثلا؟ يلا تعالي زين. يقول هاي خاسرة. اكرم تحطها بجعبتك شلون راح يشيلون؟ شيلونا بديهم.